اهلا بيكم في كلام الهام. عمركم كنتوا في الموقف ده ان انتوا والشخص اللي قدامكم ماشيين بخطوات ثابته في الموضوع بتاعكم اللي هو موضوع الارتباط يعني، وخدتوا خطوه لقدام، فجاه تلاقي الموضوع وقف والشخص اللي قدامكم خد 3 خطوات لورا ورجعكم لنقطه انتوا ما كنتوش عاوزين توصلوا لها، وتبتدوا تستغربوا هو ايه اللي حصل؟ ما الدنيا كانت ماشيه تمام والموضوع كان ماشي وزي الفل ومفيش اي مشكله خالص. هنا بقى بنبتدي نحس ان الشخص ده بيتلاعب بينا وبمشاعرنا، وان الموضوع كله من الاول والاخر موضوع فيك، ما هوش طبيعي، ما هوش صح. ونبتدي نسأل طب ايه السبب؟ يا ترى الشخص ده عمل كده ليه؟ ليه بيحاول يدمر حياتنا ويخلينا نرجع تاني لنقطة عدم الثقة في اي حد؟ هنقول دلوقتي ليه بيعمل كده، ايه هي الاسباب، وهنقول كمان 5 علامات بتقول ان الشخص اللي قدامكم ده شخص متلاعب، وان المشاعر اللي بيظهرها دي مشاعر مش حقيقية، وان وجوده في حياتنا مدمر جدا جدا، وان احنا لازم نبعد عن الشخص ده لو شفنا علامة من العلامات اللي هقول عليها. بس قبل ما اقول عليها هقول لكم بقى ليه الشخص ده ليه بيعمل حاجة زي دي. هما 3 اسباب. اول سبب تجنب الخذلان. الشخص ده اتعرض لخذلان في علاقات سابقة، فبالتالي كل ما يقرب من علاقة ويبتدي يحس ان هي جد وداخلة في موضوع جواز بقى، يرجع تاني 3 خطوات لورا ويدمر العلاقة خالص، لان هو مش عايز يحصل له زي ما حصل في اول مرة. تاني سبب تجنب الالتزام. اصلا الشخص ده مش ملتزم، مش عاوز يدخل في علاقة ولا حاجة، هو بس كان بيراوش شوية وبيهزر. مفيش مانع ان هو يجذب دي ويربط دي، او ممكن البنت تكون بتعمل نفس الحكاية مع الرجالة وفي الاخر بتسيبهم ومفيش اي مشكلة خالص، ما خسرتش حاجة. كون اللي قدامها او كون اللي قدامه بيخسر دي حاجة ما تهمهوش ولا تحرك فيه شعرايه، المهم ان هي او هو لعبوا شوية واتبسطوا وخلاص. 3 بيسرع الموضوع شويه، يعني لا البنت اللي قدامه كده مش جايه معاه قوي او ان هي متحفظه شويه، فبيقولها عايزه اتجوزك عشان الموضوع بقى يتفتح على البحري، ويستغلها اكبر قدر ممكن من الاستغلال، وهو برده مش دافع اي حاجه، وفي الاخر بيسيبها عادي جدا. الشخص ده بيبقى عنده مشاكل نفسيه معينه، الشخص ده بنبعد عنه جدا لانه شخص مدمر، وجوده في حياتنا بيدمر لنا حياتنا. طب وليه نبعد احسن؟ تعالوا بقى هنا نقول ايه هما ال5 علامات اللي بتقول ان الشخص ده شخص متلاعب، وان هو بيضحك علينا وبيستغل عواطفنا، لكن مش هنوصل لاي حاجه معاه خالص. يلا بينا. اول حاجه الوعود الزائفه. الشخص ده طول الوقت بيدرس كده تصرفاتك وايه اللي بتحبه وايه اللي مش بتحبه، ودايما يدي وعوده على اساس الباك جراوند اللي هو واخدها عنكم. يعني مثلا هو الشخص ده عارف انكم مثلا بتحبوا الاكل وبتحبوا الاكل من مكان معين، يجي بقى يقول ايه، المره الجايه هعزمك على حته مكان عمرك ما شفتيه قبل كده، والاكل بتاعه وهم تحفه هيعجبك جدا جدا. طبعا انت تفرحي وتتبسطي جدا جدا، وتبتدي تهيئي نفسك ان انت رايحه المكان اللي انت بتحبيه ده مع الشخص اللي المفروض ان انت هترتبطي بيه، هتقضي وقت جميل. تيجي تتقابلوا بقى مع بعض وتقولوا ها بقى هتوديني فين، مع ان انتوا مخططين مع بعض هتروحوا فين وانت عارفه المكان اللي هتروحوا فيه، فجاه يقولك ايه بقى، لا مش عارف، طب شوف انت كده تحب نروح فين، يعني انا مفيش حاجه معينه في دماغي. بجد؟ امال احنا مش متفقين اصلا ان قبل ما نيجي ان احنا رايحين فين؟ تلاقي كل الكلام اتبخر، وكل الوعود الهايله دي بقى راحت في الهوا خلاص مش موجوده. هو هنا ما بيحاولش حتى يتظاهر ان هو ناسي الموضوع وان هو ايه ده، هو انا قلت لك كده بجد؟ لا خالص، هو عارف ان دي مش هتاكل معاكي، فبيجي من الناحيه التانية هو عمل فيه عبيط، يعني ها طب نروح فين، طب اختاري مكان كده. ممكن انت طبعا بعد الفطور ده خلاص انت مش عندك اي نيه تروحي اي مكان اصلا، فهو يختار بقى مكان تاني خالص ويوديكي فيه، او يوعدك مثلا ان هو هيساعدك في موضوع معين ايا كان الموضوع ده، وتيجي بعد فتره تساليه ها هنعمل ايه بقى في الموضوع اللي اتكلمنا فيه، انا مش عارف، طب سيبيني بس شويه كده عشان عندي شويه حاجات شغلاني وهنبقى نشوف الموضوع ده بعدين. كل وعوده بتبقى وعود زائفه، ما تعرفيش تاخدي منه كلمه ابدا وينفذها اطلاقا، ولا حاجه من اللي بيقول عليها بينفذها في يوم من الايام. الشخص ده بنبعد عنه بالمشوار. 2 تغيير الخطط وتبديل الكلام في اخر لحظه. انتوا متفقين على حاجه معينه وخلاص والموضوع اتكلمتوا فيه مليون مره، يجي بقى في وقت التنفيذ كل الكلام يتغير ويروح في اتجاه تاني خالص. ابسط مثال مثلا عيد ميلادك، هيقولك انا هوديكي في حته مكان عمرك ما شفتيها قبل كده، وهجيب لك هديه ما تحلميش بيها، وتجهزي نفسك وتجهزي حالك بقى لان انت رايحه على المكان الواو ده. تيجوا بقى وانتوا نازلين فجاه يقولك بصي لا انا مش حاسس ان انا عايزه اروح المكان ده، ايه رايك نروح نتمشى على الكورنيش ونجيب كوزين ذره مثلا ناكلهم وكده، بعد المكان الفانسي والمطعم الفظيع ومش عارفه الهديه ايه،
تلاقي كل ده رسي على مفيش. انت بتتبسطي ومفيش عندك مشكله خالص وبتروحي وتتمشي وكل حاجه، بس من جواكي كده في حاجه غلط. طيب ليه؟ ما كان من الاول قلنا وانت ما عندكيش مشكله اصلا. المشكله ما بتبقاش في المكان ولا في الهديه، المشكله في التصرف. ان الشخص ده بعد ما كان قال كلام بدله في اخر لحظه وعمل حاجه تانية مختلفه تماما والنقيض تماما من اللي هو كان بيقوله. لو هو كان قال كده من الاول ما كانش فيه مشكله. اقول تاني، الفكره مش في المكان ولا في الصرف، الفكره في التصرف. انت ممكن تبقي مبسوطه في مكان قليل جدا جدا مفيش اي مشكله، لكن تبقي عارفه وعامله حسابك عليه. لكن المفاجاه وتغيير الكلام هو ده المشكله. وبعد ما تقعدي مع نفسك كده بتحسي بحزن شديد ان هو عمل معاكي موقف زي ده. وقيسي عليه بقى كل مواقف الحياه، هيبقى بيتصرف بنفس الاسلوب. الشخص ده بنبعد عنه تماما، ما بنقربش منه، لان وجوده في حياتنا مدمر لينا. 3. تتجوزيني؟ طبعا كلمة اي بنت بتسمعها بتطير من على الارض وبتحلق في السما كده وبتبقى مبسوطة جدا وحاسة ان الشخص اللي قدامها ده اخيرا عمل اللي هي بتتمناه ونفسها فيه. لكن للأسف أحيانا الموضوع ما بيمشيش على الشكل ده اللي احنا متصورينه. يعني الشخص ده بيقول الكلمة دي لما يكون مزنوق في موقف معين وحاسس ان الامور بتخرج من ايده وانتي فقد السيطرة عليكي، وان انتي دلوقتي في الوقت ده بتقولي له ان انتي خلاص هتبعدي وان انتي هتخرجي من حياته، لان بقالك فترة مستنية تصرف معين وهو ما بيعملش الخطوة دي ولا بياخدها خالص، فانتي قررتي تسيبيه وتمشي. هنا بقى الحل الوحيد عشان يرجعك تاني ليه ان هو يقولك الجملة دي، تتجوزيني؟ وطبعا انت خلاص بتنسي كل اللي كنت بتقوليه دلوقتي وصورة الغضب اللي انت كنت فيها، وكل ده بيتحلل تماما ويجي مكانه بقى شعور الفرح والسعادة والعصافير اللي بتبقى دايرة حوالينا دي، واحساس نشوة كبير جدا لان الشخص اللي قدامك حقق لك امنيتك اللي انت عايزاه. ويعدي شوية وقت والموضوع يطفي تاني وتلاقيه رجع لنفس اللي كان بيعمله. وعد الجواز ده اتبخر ورجعنا لنفس النقطة تاني، بيطول في الوقت وبيستفاد منك بأقصى درجة بدون أي تحقيق للوعد اللي هو قاله. مش انت قلت هنتجوز فين؟ تلاقيه يتحجج بأي حاجة بقى، يتهرب منك تاني زي ما كان بيعمل الأول ونرجع لنفس النقطة تاني. لو ده حصل ابعدي واجري بأي قدر تقدري عليه، لأن الشخص ده عمره ما يتحرك من الخطوة اللي كان فيها الأولانية، عمره ما يكمل الخطوة التانية معاكي أبدا، وهيدمر لك حياتك على الفاضي. اجري. 4. الاهتمامات المشتركة الكاذبة. الشخص ده دايما بيمثل عليك ان انتوا ليكوا نفس الاهتمامات المشتركة، بيدور وراكي كده في الاول قبل ما يعرض عليك ان انتوا تبقوا مع بعض اصلا. شوف بتحبي ايه، الاماكن اللي بتروحيها، بتحبي يتكلم بشكل معين، بيلبس بشكل معين، ودايما يوعدك ان هو بعد الجواز هيعمل لك كل الحاجات اللي انت بتحبيها ونفسك فيها دي. يعني مثلا بتحبي البيانو، تتعلمي بيانو، يقول لك ده انا بعد الجواز هوديك المكان الفلاني، انا دورت عليه على النت وعرفت مكانه وعرفت كمان بكام، هحجز لك فيه ونتعلم احنا الاتنين مع بعض. بتحبي السفر، هيقول لك شهر العسل بتاعك بقى هيكون في اوروبا، هلففك اوروبا كلها، هوريكي اللي عمرك ما شفتيه. حتى الشبكه يقول لك بصي بقى ده انا هجيب لك حته شبكه خاتم محدش في عيلتكم كله لبسه قبل كده. ونيجي لوقت تنفيذ الاحلام دي او الاهتمامات المشتركه اللي بينكم دي، تلاقي وهو بيقول لك ان هو بيحب مثلا الالماس، يجي وقت الشبكه يقول لك لا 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 كفايه الشبكه دي، هي مجرد دبله بس علشان نستغل الفلوس في حاجه تانية، وانت خلاص رجلك جت فبتوافقي اصلا مفيش مشكله خالص. وهرجع واقول تاني، الفكره مش في قيمه الشبكه، الفكره في الخدعه اللي اتعملت على البني ادمه دي. طيب خلاص لبسنا الدبله واتجوزنا، يلا بقى نكمل بقيه اهتماماتنا المشتركه، هنروح مع بعض نتعلم بيانو، هنروح نتعلم سباحه، هنسافر اوروبا. كل ده اختفى، ما بقاش موجود، هو مجرد كان سكه عشان يوصل لك بيها. والوعد الوحيد فيهم اللي هو نفذه فعلا هو الخاتم اللي لبسهولك في صباعك، غير كده مفيش اي حاجه حصلت بعد كده خالص. الدبله يعني هو اصلا ما اشتراش الخاتم اللي كان واعد بيه اساسا. هنا بقى هقول ان احنا ما بنوصلش الموضوع للمرحله دي اصلا، مرحله المفاجاه ساعه الجواز. احنا عندنا علامات انا قلت عليها من الاول الفيديو لحد دلوقتي اهي، نركز فيها ونشوف لو الشخص اللي قدامنا ده فيه العلامات دي احنا بنبعد، ما بنكملش معاه، لان النتيجه احنا كلنا متوقعينها. ودينا شايفين حالات الطلاق اللي بتكون موجوده كتير في الدنيا دي، لانها كلها الاساس بتاعها غلط، اساس الجوازه غلط، مبني على الغش والخداع، فبالتالي النتيجه معروفه. 5. نظريه الشبكه. عارفين السمكه اللي تحت الميه اللي ماشيه في امان الله، تلاقي فيه صياد كده حاطط شبكه تحت الميه وبيلم السمك كله
وبعدين يقفل عليه ويسيبه تحت الميه، ولا منه شد الشبكه دي لفوق وموتها وخلص، ولا منه سابها تحت الميه ماشيه بحريتها، لا، عاوزها كده محطوطه في الشبكه على طول. نفس القصه دي بيعملها معاك الشخص المتلاعب. احيانا تيجي بنت مثلا تكون عندها شويه شجاعه كده ومعجبه بحد معاها في الشغل، وتاخد راي زمايلها يقولوا لها لا لا لا، روحي كلميه، وانت هتضيعي الوقت ليه؟ روحي قولي ان انت معجبه بيه وعاوزه ترتبطي بيه كده على طول وش. وهي فعلا عندها شويه شجاعه وتروح بسرعه تقول له الكلام ده، تقول له انا ما بعملش كده في العادي والله، بس انت فعلا عاجبني وانا نفسي نكمل الموضوع ونرتبط مع بعض ويكون في بينا حياه بعد كده يعني. هو بقى رد فعله بيكون ايه؟ يقول لها ياه، انا قد ايه محترم شجاعتك وقد ايه مبسوط جدا ان انت جيتي قلتي لي الكلام ده، لكن للاسف الشديد انا دلوقتي عندي مشاكل كتير، يا اما في الشغل يا اما عند بيته بقى، واول ما المشاكل دي تنتهي اكيد هنكون مع بعض. حطها في الشبكه وقفل عليها. طبعا هنا احنا في غلطتين اتعملوا. اول غلطه ان انت رحتي قلتي لاي راجل مصري او عربي الكلام ده، مهما كان درجه النضوج والتعليم بتاعت الشخص اللي قدامك ده، هو مش متوقع منك كده، هو متوقع هو اللي يبقى الصياد، مش انت اللي تروحي تعرضي عليه، وبيبص للبنت اللي بتعمل كده نظره قليله، فما تعمليش كده تماما. لو هو عايز هيجي يعرض لوحده، ما هو شايفك، هو انت بعيده عنه، ده انت في وشه، لكن طالما ما عرضش يبقى هو مش مهتم. سيبك بقى اصل هو عاوز بس مكسوف، اصل هو مش قادر يكلمني عشان مش عارفه ايه، مفيش الكلام ده، الراجل اللي عاوز بيروح. تاني غلطه بقى ان انت سمحتي له يحطك في الشبكه. هو برضو نفس القصه، لو عاوز مش هيعمل كده، هيكسر الدنيا وكل العقبات عشان يجيلك. انت بقى فضلتي مستنيه وعلى امل ان بعد فتره من الوقت العقبات اللي في حياته دي هتنتهي وهتبقي موجوده معاه في حياته. مش هيحصل الكلام ده لانه ما حصلش من الاول. لو هو عاوز هيعمل، قلتلك. وتفضلي طول الوقت بقى عماله تدي مشاعر اكتر وتحاولي اكتر تلفتي انتباهه، لان انت مستنيه وعد معين هو عمله، وهو من الناحيه التانيه مبسوط جدا ان انت بتتشقلبي عشان ترضيه، وفي الاخر مش في باله، وهتفاجئي ان هو رايح يخطب واحده تانيه بعد شويه وقت، هتبقى مفاجاه كبيره. فبالتالي ما تعمليش كده، ما تحطيش نفسك في الشبكه، اهربي، اجري، لان الشخص ده شخص مدمر، هو عارف كويس قوي هو بيعمل ايه، ابعدي عنه بالمشوار. لو هو كان شخص فعلا محترم كان قالك انا اسف جدا ما فكرش في الموضوع ده نهائي، فبالتالي انت عرفتي وبعدتي، لكن هو سابك في الشبكه. اخرجي بره الشبكه. واتمنى ان انا كنت فدتكم، واي حاجه قلتها دلوقتي ساعدت ولو حد واحد بس فيكم يفهم ايه اللي بيدور حواليه وازاي الشخص اللي قدامه بيتلاعب بيه. واستنوني في الحلقه الجايه من كلام الهام، جايه وجايبه لكم موضوع جديد نتكلم فيه ونتناقش فيه مع بعض. استنوني.